الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نسأل المولى سبحانه وجل في علاه أن يسددنا وإياكم، وأن يجعل أعمالنا وأعمالكم خالصة لوجهه الكريم. نحن وإياكم مع سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم نتحدث عن أيامه ومواقفه وبطولاته عليه الصلاة والسلام، كيف عاش وكيف حارب وكيف سالم وكيف بث روح الإيمان في قلوب الصحابة رضي الله عنهم. نحن اليوم أيها الأحبة مع عدة مواقف عظيمة للنبي صلى الله عليه وسلم، حيث كان مقتل كعب الأشراف على أيدي الأوس، فكان في نفس الخزرج أن يقدموا لدين الله جل وعلا بأن يقتلوا أحد أعداء الله بأيديهم، فاستأذن مجموعة من الخزرج النبي صلى الله عليه وسلم أن يقتلوا سلام بن أبي الحقيق يقال له أبو رافع، وكان مسكنه في خيبر، فأذن لهم النبي صلى الله عليه وسلم، فذهب مفازة ما يقارب 5 من الرجال. كان قائد هذه المفازة عبد الله بن عتيق. لما وصل إلى حصن أبي رافع طلب من أصحابه أن يبقوا خارج الحصن، واقترب هو من باب الحصن ثم تغطى بثوبه وانتظر القوم حتى يريدون إغلاق باب حصن أبي رافع. فلما نادى المنادي فرأى صاحبنا هذا الصحابي عبد الله بن عتيق، فقال له: أنت يا رجل هل تريد أن تدخل حتى أغلق الباب؟ فدخل كأنه من القوم. فلما دخل كان أمسية الرجال وممساهم ذلك الليلة عند أبي رافع، فانتظر الصحابي رضي الله عنه عبد الله حتى ذهب القوم ونام الناس، ثم توجه فأخذ المفاتيح ودخل دار أبي رافع، وكلما دخل من باب أغلقه خلفه حتى لا يدركه أحدا عند قتله. ثم وصل إلى المكان الذي كان يبيت فيه أبي رافع، فكان المكان مظلم، فقال: أين أبو رافع؟ فارتفع صوت أبو رافع وقال: من أنت؟ فتوجه عبد الله بسيفه فضربه ضربة شديدة لكنه لم يمت، فاعتلى بصوته ينادي، فخرج صاحبنا عبد الله من الدار حتى اطمأن أبو رافع، ثم عاد إليه وقال: ما بك يا أبو رافع؟ سمعت عندك صوتا. فارتفع صوته وقال: ويلك، إنه رجل أراد قتلي بسيفه. فعاد إليه صاحبنا فضربه بالسيف ضربة أخرى، ثم أدخل السيف في بطنه حتى خرج من ظهره، حتى علم أنه قد مات. ثم خرج يفتح الأبواب، وبينما هو نازل من ذلك الدرج إذ وقد وصلت، ظن أن قدمه قد وصلت الأرض، فسقط ثم كسرت ساقه، فربطها بعمامة معه وانتظر حتى أصبح الصبح، وإذا بالمنادي ينادي أن أبا رافع قد قتل. عندها خرج صاحبنا عبد الله وتوجه إلى أصحابه وقال: أحملوني فإننا قد أنفينا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتوجهوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولما علم بما أصاب عبد الله بن عتيق قال: مد لي قدمك، فلما مد له قدمه مسح النبي صلى الله عليه وسلم على ساقه فكأنه لم يصب بمكروها. هنا قتل أبو رافع الذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم ويجيش الجيوش على النبي عليه الصلاة والسلام. كذلك بدأت هناك مجموعة من السرايا أرسلها النبي صلى الله عليه وسلم لتوطين الأمن ولتثبيت قوة الإسلام والمسلمين والدولة المسلمة. فكانت هناك سرية قائدها محمد بن سلمة، حيث توجه إلى قبائل في نجد، فلما وصل هناك لم يجد أحدا، وهو عائد فإذا بثمامة بن أثال قد أرسله مسيلمة الكذاب يريد به أن يقتل النبي صلى الله عليه وسلم، فأسروه ثم ذهبوا به إلى المدينة، فربطوا ثمامة على سارية من سواري مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم إلى ثمامة وقال: ما بك يا ثمامة؟ فقال ثمامة: إن تقتل ذا دم، وإن تنعم على شاكر، فاسأل ما شئت من المال أعطيك.
فتركه النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أتى اليوم الثاني وقال: ما بك يا ثمامة؟ فقال له مقولته الأخرى، مقولته التي قالها بالأمس: إن تقتل تقتل ذا دم، وإن تنعم فتنعم على شاكر. ثم تركه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أتى اليوم الثالث وسأله فرد عليه ثمامة مقولته السابقة، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يترك. فذهب ثمامة، فلما خرج من المدينة ذهب إلى ناحية من النخل وتوضأ واغتسل، ثم عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتشهد وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، والله ما كان وجه أبغض إلي من وجهك، والآن والله أنك أحب الوجوه إلي، وما كان دين أبغض إلي من دينك، والآن أصبح دينك أعظم دين لدي. ثم قال: والله لا يؤخذ قريش شيء حبة حنطة حتى تأذن فيها يا رسول الله. ثم استأذنه ليعتمر، فاعتمر، ثم أقسم بين قريش أن لا يأتيكم شيئا حتى يأذن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأطال بهم المدة وتضرروا من ذلك الأمر، فأرسلوا للنبي صلى الله عليه وسلم، فأذن النبي عليه الصلاة والسلام بأن يأخذوا وأن يتبايعوا مع ثمامة بن إثال رضي الله عنه. في هذه أيها الأحبة غزوات أخرى، منها غزوة بني لحيان. وبني لحيان كما جرى سابقا أنهم هم القوم الذي تعاونوا على أصحابه وقتلوهم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن ينتقم لأصحابه، ولكن كانت ديارهم قريبة من قريش، وكان كما تعلمون سابقا من الوقت بين قريش والمسلمين سجال وقتال. فتركهم إلى حين سنة 6 للهجرة، وتوجه النبي صلى الله عليه وسلم بمفاز ما يقارب 200 رجل، فتوجه نحو الشام لخداع أولئك الرجال، ثم عاد مباشرة نحو اليمن جهة اليمن حتى وصل إلى ديارهم، ولكنهم تحصنوا بالجبال. مكث النبي صلى الله عليه وسلم يومين ولم يستطع عليهم، ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت رحلته ما يقارب من 14 يوما. طبعا هؤلاء الذين قتلوا في موقعة الرجيع كما دعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم ما استطاع عليهم النبي صلى الله عليه وسلم لارتقائهم في الجبال. من البعوث والسرايا أيها الأحبة نقولها باختصار: سرية عاكشة بن محصن في سنة الهجرة 6 للهجرة إلى قبيلة غمر، وهم وتوجه إليهم ما يقارب من مفازة من الصحابة 20 إلى 30، ولم يجد القوم ولكنهم غنموا ما يقارب 200 بعير. كذلك سرية محمد بن سلمة إلى ذي القصة، قرية يقال لها ذي القصة، في سنة 6 للهجرة، ووصلوا إليهم، فلما أرادوا أن يغزوهم اليوم الآخر غدروا بهم وقتلوا منهم من قتلوا، ما سلم إلا محمد بن سلمة، وكان جريحا وفر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك سرية أبو عبيدة عامر بن الجراح إلى ذي القصة في نفس الموقعة التي قتل فيها الصحابة وسلم منها أبو سلمة في سنة 6 للهجرة في جماد الأول، ووصل إليهم ففر منهم من فر، وغنموا منهم الشاة والبعير. كذلك سرية زيد بن الحارثة إلى الجموم في سنة 6 كذلك للهجرة، وأصابوا غنما وشياها وأسروا بعض من لقوا. كذلك سرية زيد بن الحارثة إلى العيص، وكانت هناك قافلة قائدها العاص، وكانت القافلة لقريش، فأخذوا القافلة وذهبوا بها للنبي صلى الله عليه وسلم. قام العاص إلى زينب وطلب منها أن تطلب النبي صلى الله عليه وسلم أن يرد عليه القافلة، فذهبت وطلبت النبي صلى الله عليه وسلم، فطلب الصحابة وقال: شأنكم ما أردتم، إن أردتم أن ترجعوه فلكم ذلك، وإن أبقيتموها فلكم ذلك. فأتمروا بأمر النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يقدرون طلب النبي صلى الله عليه وسلم، وإن خيرهم فردوا كل صغيرة وكبيرة إلى العاص. ثم ذهب العاص إلى قريش ورد لهم الودائع، ثم أسلم وحسن إسلامه. كذلك من السرايا أيها الأحبة سرية زيد إلى قرية تسمى الطرف أو الطريق،
ولما وصلوا إليهم هربوا، وكانت في السنة السادسة في الهجرة، وغنموا منهم ما يقارب من 20 من الإبل. كذلك زيد كلفه النبي صلى الله عليه وسلم إلى وادي القرى، ولما بلغوا إلى هناك وكان عددهم ما يقارب 12 رجلا، قام وادي ذي القرى القبائل وهاجموهم على حين غرة، فقتلوا منهم ما يقارب من 9 من الرجال، وبقي 3 منهم زيد بن حارثة، وسلم وعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك من السرايا ما يسمى سرية الخبط، وذلك أن مجموعة من الصحابة رضي الله عنهم قائدهم أبو عبيدة توجهوا إلى الساحل ينتظرون قافلة من قوافل قريش، فأصابهم الجوع حتى أكلوا الخبط، ثم اضطروا أن يذبحوا بعض إبلهم، حتى قيل أنهم ذبحوا 9 من الإبل كل يوم 3، أو كل فترة يومين أو 3 من الإبل، ولكن أطال بهم المدة، فقربوا من البحر، فأخرج الله لهم سمكة يسمى لها العنبر، فأكلوا منها وأخذوا من سمنها، وكان الضلع الواحد يمضي عليه الرجل من تحته لا يصله هو وناقته. ثم أخذوا جزءا من ذلك السمك، من ذلك الحيوان العنبر الذي خرج لهم من البحر، وذهبوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبروه بالأمر، فقال: هذه نعمة من الله جل وعلا أخرجها الله لكم، هل لكم منها شيئا؟ فأعطوا النبي صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك أيها الأحبة معركة تسمى معركة المصطلق أو بني مسيريع، وتلك المعركة أيها الأحبة كان قبائل في نجد اجتمعوا بقائدهم الحارث ابن ضرار، واجتمعوا لقتال النبي صلى الله عليه وسلم. أول ما وصل الخبر للنبي صلى الله عليه وسلم جهز الجيش وتوجه بهم، وخلف على المدينة زيد بن الحارثة وقيل غيره، ثم سلم الراية أبو بكر رضي الله عنه، وتوجه صلى الله عليه وسلم إلى القبيلة فباغتهم، ففر من فر من القبائل التي تعاونت مع رئيس بني الحارث، رئيس بني المصطلق الحارث بن ضرار، وفروا من فر، وقاتلهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأسروا منهم من أسروا، وقتلوا من قتلوا، وغنموا كل ما وجدوا. ومن المواقف في تلك المعركة أن جويرية بنت الحارث وهي بنت رئيس القوم أسرها أحد من الصحابة، فاشتراها النبي صلى الله عليه وسلم، ثم اعتقها وتزوجها صلى الله عليه وسلم. وكان من وفاء الصحابة رضي الله عنهم لما تزوج النبي صلى الله عليه وسلم جويرية اعتقوا ما يقارب من 100 من أسرة قبيلة الحارث، وذلك لأنهم أصبحوا أصهارا للنبي صلى الله عليه وسلم. أختم أيها الأحبة بموقفين جرى من المنافقين بعد هذه المعركة. الموقف الأول وهم عائدون مع النبي صلى الله عليه وسلم من المعركة، قام رجلين اختلفا على بئر، منهم جهجاه الغفاري وكان راعيا عند عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وسرار الجهني، وكانوا ذلك من الأوس والآخر من الخزرج. وكان عذرا جهجاه كان من موالي المهاجرين، وسرار الجهني كان من الأنصار، فاختلفوا، فوصل الأمر ذلك إلى عبد الله بن أبي سلول، فقال مقولته الخبيثة: سمن كلبك يأكلك. فسمع زيد بهذا الأمر، فذهب إلى عمه، فقام عمه وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم، فتألم النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أمر بأن يتحرك الجيش، فتحركوا حتى أن أسيد بن حضير أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ما بك يا رسول الله؟ إنك تحركت في ساعة لا تتحرك فيها. فقال: ألا ترى ما يقول صاحبكم؟ ثم أخبره، فقال: يا رسول الله، لقد كاد أن يأخذ الملك قبل أن تأتي، فلما قدمت وكان السلطان بين يديك ظن أن ملكه قد زال، فلعلك تراعي ذلك يا رسول الله. ثم مضوا في الطريق، فبدأ تكثر حديث المنافقين قاتلهم الله، فكانوا يقولون:
فكان عبد الله بن أبي سلول يرسل على بعض أصحابه ويقول: لا تنفقوا على الصحابة وعلى أصحاب رسول الله حتى ينفضوا من عنده عند حاجته. ثم كان يقول: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فوصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم بآيات من السماء، وقبل أن تصله كان يسمع أن هذه الأخبار وصلت النبي صلى الله عليه وسلم، فكان بين يديه يقسم بين يديه أنه لم يقلها، فأنزل الله تكذبة هذا المنافق: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ثم في الآيات الأخرى يقولون: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. ثم يأتي ذلك المنافق ويقول: لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض. لذا كان تلك الآيات تفضح المنافقين وتبين لهم حالهم. في وصولهم إلى المدينة قام عبد الله بن أبي سلول ابن ذلك المنافق، وكان رجلا صالحا، فأخذ سيفه وأوقف أباه عند مدخل المدينة وقال: والله لا تدخل المدينة حتى يأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوالله إنك أنت الذليل وهو العزيز. ثم أذن النبي صلى الله عليه وسلم، فدخل أبي ابن أبي سلول عبد الله بن أبي سلول إلى المدينة بعد إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبدأ يفتضح حال المنافقين ومواقفهم. القصة الثانية المشهورة وهي حادثة الإفك، حينما عادوا من هذه المعركة وقيل من غيرها، كانت عائشة رضي الله عنها على ناقتها تنتظر الرحيل، فلما قبل أن يرتحلوا ذهبت إلى قضاء حاجتها، فعادت، فلما وصلت إلى هودجها تذكرت علقا أو سلسالا سقطت منها، فعادت رضي الله عنها تبحث عنها، فأتى من يحمل الهودج وظنوا أن عائشة في ذلك الهودج، فحملوها وكانوا خفافا النساء، فلم يشعروا بثقل أو بخف عائشة رضي الله عنها. ثم ذهبوا ومرت القافلة، عادت عائشة إلى المكان الذي ذهبت منه فلم تجد القافلة، فوضعت رأسها ونامت. جاء الصحابي رضي الله عنه صفوان بن معطل، ولما رأى زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها تحوقل وقال: لا حول ولا قوة إلا بالله. وكان كما قيل أن الحجاب لم ينزل، فأناخ ناقته وركبت عائشة ثم ذهب بها إلى المدينة. ما إن دخل المدينة إلا وبدأ المنافقون قاتلهم الله يتكلمون في عرض النبي صلى الله عليه وسلم. في تلك الأحداث انتشر الخبر، أو تقول عائشة: فأول ما دخلت المدينة أصابني مرض وجلست شهرا كاملا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم أشعر بشيء إلا أنني لم أكن أشعر برفقه صلى الله عليه وسلم كما كنت أشعر من قبل. وبعد شهر خرجت مع أمي مصطح، وبينما هي في الطريق إذ سقطت فقالت: تعس مصطح. قالت: لا تقولين على رجل شهد بدرا. فقالت: ما تعلمين ما كانوا يقولون. قالت عائشة: وما يقولون؟ فأخبرتها بالخبر، أن الخبر انتشر في المدينة بأنها اتهمت بالزنا، أجلها الله وأكرمها الله وبرأها الله جل وعلا. فبكت وتألمت واستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جلست عند أهلها. عند تلك اللحظات بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يلتفت يمين وشمال، استشار أصحابه، فمنهم من أشار أن يطلقها ومنهم من أشار أن يبقيها، وهكذا حتى صعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وقال: من يعذرني من رجل بلغ أذاه إلى أهل بيتي؟ فقام الطائفتان من الأوس والخزرج وكادوا يقتتلون، كل يقول: إن كان منا قتلناه. فأسكتهم النبي صلى الله عليه وسلم، ثم نزل: وما إن أيام قلائل وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يقدم على عائشة عند بيت أبيها ويقول لها: إن كنت وقعت في ذنب فاستغفر الله.
وإن كنت لم تقع في شيء فسوف يبرئك الله. فقالت: والله لقد سمعتم كلاما حتى استقر ذلك في نفوسكم، ولكن ليس لي مقاما في هذا إلا أن أقول فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. تقول عائشة: فمن شدة الإنهاك نامت عيني فرقدت، فإذا به لحظات وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يكبر: الله أكبر، أبشري يا عائشة فقد برأك الله من فوق 7 سماوات. قالت أم عائشة: قومي فقبلي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: والله لا أشكر إلا الله الواحد الأحد، من الألم والحسرة التي أصابتها رضي الله عنها. فأنزل قول الله جل وعلا: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب أليم، وهو عبد الله بن أبي سلول. وهنا أقيم الحد على مصطح، وقيل كذلك على حسان بن ثابت وحمنة من أحد الصحابة، وأقام الحد تطهيرا لهم في الدنيا. أما عبد الله بن أبي سلول فلم يقام عليه الحد، وقال أنه كان يزداد عذابا في الدنيا والآخرة. هنا نقف مع هذه الأحوال مع المنافقين وبراءة الله جل وعلا لعائشة رضي الله عنها، وقاتل الله كل من يتهم عائشة فقد برأها الله جل وعلا. وكما جاء في عقيدة مذهب أهل السنة والجماعة أن من اتهم عائشة فإنه كذب القرآن، ومن كذب القرآن فهو كافر مرتد لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. اللهم إنا نبرأ إليك مما يفعل من يسب عائشة والصحابة رضي الله عنهم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.